السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي في جميع بقاع العالم. معكم أخوكم يوسف رشاد، مواطن مغربي سويسري ولا سويسري مغربي، حكم سابق في الدوري السويسري واختصاصي في علم النفس الرياضي. الآن كنتواجدوا في المتحف ديال الفيفا في زوريخ السويسرية. هذه كأس العالم الأصلية اللي كتجي لهنا، كتكون في المتحف حتى كيوصل الوقت ديال كأس العالم وكتمشي للدولة اللي فيها كأس العالم. دابا غادي نمشي معكم باش نتقاسم معكم واحد المعلومة اللي هي مهمة جدا جدا، للتنوير وليس للتبرير، لأن صراحة الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه، ولكن كاين البعض مثلا، كاين البعض المساكن اللي كيجهلوا الحقيقة وكيتبعوا ديك البروباغندا. اليوم غادي نمشي معكم لهاد الشاشة اللي كما كتشوفوا هنايا، راه المتحف يعني فيه الأمور ديال الفيفا، وهنايا الشاشة ديال الاعضاء المعترف بها من طرف الفيفا. وإلا جينا نزوميو على الخريطة تاع المغرب، فالخريطه تاع المغرب الفيفا حطها بهذه الطريقة هذه، لان كما هكاك من طنجه للكويره، لا نخاف يعني اللومه لائم. هذا الشيء اللي كاين، المغرب في صحراء والصحراء في مغربها من طنجه حتى للكويره. وباش نتاكدوا مزيان غادي نديروا هكا المغرب والقصه تاع المغرب، شحال من مرة شنو، شحال من ماتش لعب، وشكون المدرب الحالي، وليد الركراكي، و القصة ديال مكسيكو 86.